السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم خديجة. وبعد غياب طويل، شحال هذه ما حطيت لكم شي فيديو جديد، فجيت ان شاء الله هذه المرة بوجه مكشوف. يعني حتى من les vidéos اللي كنت كندير من قبل ما كنتش كندير فيهم وجهي، فدابا هكا هذا الفيديو ان شاء الله منها باش غادي تعرفوا عليا، وفي نفس الوقت غادي نوريكم جديد، واحد المحتوى اللي غادي يكون مختلف شويه. يعني غنبقى معكم ان شاء الله في الطبخ مرة مره، وفي نفس الوقت يعني المحتوى الجديد وهو غادي نبقى نشارك معكم ان شاء الله les produits ديال التجارة الالكترونية وكذلك ديال التجارة في المحلات. اللي عجباتو شي حاجة سواء بال détail او بالجمله، مرحبا بكم. غادي نخلي لكم ال contact باش تواصلوا معايا. اللي احتاج شي حاجة مرحبا بك. كيف ما كتشوفوا غادي يكونوا بزاف ديال les produits، يعني راه السلعة مباشرة ملي كتجي من الشينوا لعند الجماله، يعني ما كاين لا وسيط لا حتى شي حاجه. ان شاء الله غادي يكونوا فيها اثمنه جد مناسبة. قلت لكم هذا غير فيديو تعريفي، ان شاء الله باذن الله يعني مازال غادي نشارك معكم بزاف ديال les produits اللي في ال cosmétique، شحال من حاجة ان شاء الله باذن الله. فان شاء الله غادي نشارك معكم بزاف ديال المنتوجات اللي الا بغيتو ترزقوا على الله، بغيتو ترزقوا على راسكم، بغيتو يولي عندكم واحد المدخول، يعني ديروا تجارة الكترونية من الدار. بالنسبة للناس اللي يلاه بادين، ما كيكونش عندهم واحد راس المال اللي هو كبير، اولا في نفس الوقت ما كيكونش عندهم محل ولا شي حاجة وبغاو يتحركوا، فان شاء الله غادي نقدم لكم بزاف ديال المنتوجات اللي غادي يكون فيها واحد الثمن زوين فين حتى نتوما تعاودوا فيها البيع. كاين كذلك بالنسبة للناس اللي عندهم محلات، فغادي يكون واحد الثمن جد مناسب في الجمله. فكي قلت لكم يعني السلعة من الشينوا مباشره، ما فيها لا وسيط لا حتى شي حاجه، غادي يكون فيها واحد الثمن ان شاء الله اللي زوين بزاف. غادي نشارك معكم كي قلت لكم بزاف ديال les produits، فان شاء الله شوية بشوية غادي نبقى نوريكم شي حاجة هكا في السلعه. المهم باش ما نطولش عليكم، غادي نبدا معاكم ان شاء الله اليوم بواحد la gamme اللي هي زوينة بزاف، واحد la gamme جديدة بالخلاصه ديال ال vitamine C وفيها كذلك حتى الكركم. la gamme كيف نقدروا نقولوا 3 في 1، كتخدم الشعر وكذلك غادي تعالجوا بها، يعني تخدموا بها للشعر والوجه والجسم والاظافر، نقدروا كاع نقولوا 4 في 1. هاد la gamme هادي زوينة بزاف بالنسبة اللي عنده المحل بغى يخدم عليها بالجمله، غندير لكم فيها واحد الثمن اللي هو زوين ما غتلقاو حتى شي بلاصة ان شاء الله. وبالنسبة للناس اللي باغيين يديروا التجارة الالكترونيه، فهاد la gamme زوينة بزاف، خاصة حنا مقبلين ان شاء الله على فصل الصيف. بالنسبة للبنات العيالات كيبغيو شي حاجة اللي ضد التصبغات، اللي باش يصفيو البشرة ديالهم، باش البشرة تكون ناعمة تكون رطبه، وكذلك تكون واحد الريحة اللي هي زوينة وفيها الخلاصة ديال المواد الطبيعيه. la gamme راه فيها بزاف ديال المنتوجات والحجم الكبير، كنأكد على الحجم الكبير، يعني غتدي لكم واحد المدة اللي هي طويلة وبواحد الثمن اللي هو جد مناسب. بغيتو تعطيوها cadeau، بغيتو تخدموا عليها، بغيتوها لريوسكم، يعني اللي بغيتو. اللي بغى ال détail يتواصل معايا، اللي بغى الجملة يعاود البيع، فغادي ندير لكم ثمن زوين. غادي نبدا معاكم هاد la gamme. كيف ما كتشوفوا فيها هذا gel douche، هاد ال gel douche هذا اللي فيه كذلك هاد الحبيبات بحال ال scrub، يعني كتڭوميو بهم الجسم ديالكم. هاد ال gel douche هذا راه فيه حجم كبير، انا غادي نشوف لكم شحال فيه فيه 550 غرام، يعني فايت نص كيلو. كي قلت لكم بالخلاصه ديال الكركم وال vitamine C، فيه واحد الريحة زوينة بزاف، كي صفي البشره، كيحاول باش كيحيد لكم البقع الداكنة والتصبغات ديال الجلد، وكيصلح كذلك حتى المناطق الداكنة في الجسم، الكوعين، الركابي، مهم المناطق اللي كتكون داكنه، فهذا زوين بزاف. ها هو كي قلت لكم كاين gel douche، كاين كذلك هاد الزيت اللي حتى هو فيه واحد الحجم اللي كبير، فيه 500 ملي، نص يترو. ها هو غادي يدير لكم واحد المدة طويله. كيدار هذا على الجسم بحال هكا للترطيب مورا الحمام، كذلك بالنسبة للحروق الا كانت بحال هكا شي حرقه خفيفة ولا شي حاجه. كيف ما كنعرفوا ال vitamine C راه مزيان بزاف للبشره، هذا حتى هو راه شي حاجة اللي زوينه. كاين كذلك هذا الكريم حتى هو فيه 500 ملي، فيه نص يترو. ها هو هذا الكريم هذا حتى هو من مورا الحمام اولا من مورا الدوش ديالكم كديروه، كيرطب الجسم. هذا راه يمكن لكم تستعملوه للجسم، اليدين، الرجلين، وكذلك حتى الوجه ديالكم بحال هكا. اللي ما كانش عندك حتى démaquillant راه تقدروا ديروه وتنيطوايو به الوجه ديالكم، فهذا حتى هو زوين بزاف. دابا اللي زوين في هاد la gamme هذه هي انكم تقدروا تستعملوها الوجه والجسم، يعني بجوجهم. كاين كذلك هاد الكريم هذا حتى هوايا. كيدار في الصباح، كيدار في الليل، كيدار للبشره، حتى هو يا كريم اللي زوين بزاف. كي قلت لكم هاد la gamme كاملة كتخدم على ايش؟ على البقع الداكنه، كتخدم على التصبغات، كتخدم على النعومه ديال البشره. كاين هذا، كاين كذلك هاد الماسك، حتى هو ماسك اللي كيدار في الوجه. بالنسبة لهاد les produits كاملين، غير باش ما نطولش عليكم في la vidéo، راه طريقه الاستعمال كلها راه مكتوبة هنايا، مكتوبة ب l'anglais، مكتوبة كذلك حتى الشرح ديالها بالعربيه. بالنسبة حتى اللي كيبيعوا يشري وبغى يقول ال client، فما غاديش ياخذ معاه واحد الوقت في الشرح ولا شي حاجه، راه كلشي مكتوب على les produits. كاين كذلك هاد ال dentifrice اللي حتى هو زوين بزاف، يعني بالنسبة للثه ديال الفم، بالنسبة للسنان، وبالنسبة للرائحه زوينه. كاين كذلك هاد ال sérum هذا كيدار للوجه، سيروم ديال الوجه حتى هوايا بالنسبة للبقع الداكنة كيدير عليها. من الاحسن بحال هاد السيرومات تقدروا ديروهم في الليل والصباح تغسلوا الوجه ديالكم عادي. وكيف لكم راه طريقه الاستعمال كلها مكتوبة هنايا، وكلشي راه فيه la date، كلشي راه التاريخ، كلشي سلعه جديده، كلشي فيه واحد المدة اللي طويله. نعرفش شنو اللي ما وريتكمش اخر. هذا gommage ديال الوجه، هذا gommage ديال الوجه حتى هو كديروا منه واحد شويه، كتگوميو به الوجه ديالكم، فالوجه كيخرج كيشعل، يعني كينقي الوجه، كيخلي فيه واحد الاشراقه. وكي قلت لكم la gamme كاملة ملي كتستعملوها راها مع الوقت، يعني بطبيعة الحال باش ما نتسماوش كنكذبوا، مع الوقت ان شاء الله راه كتبين واحد ال résultat اللي هي زوينه. فاي حاجة كتهلاو فيها راه كتعطيكم واحد النتيجه. ما يمكنش واحد الانسان ما كيدير والو الوجه ديالو والجسم ديالو غتكون عنده واحد ال résultat زوينه، لا. ملي كتكوني بحال هكا كتهلاي في البشرة ديالك وفي الجسم ديالك، راه ضروري كيكون الترطيب وكتبان النتيجة من طبيعة الحال مع الوقت. اشنو اللي باقي لي اخر ما وريتكمش؟ الصابونه كنظن بانني وريتها لكم، حتى هي الوجه والجسم. بالنسبة لهاد la gamme كاملة انا غادي نعاود نوريها لكم. نتوما كيف ما كتشوفوا ها هي la gamme، ها هي كيف ما كتشوفوا، ها هي كاملة la gamme، راه فيها كي قلت لكم بزاف ديال les produits، وواحد كيكمل الاخر. هانتوما يعني كي قلت لكم بالنسبة للسنان كاين dentifrice، بالنسبة للوجه، بالنسبة للجسم، بالنسبة لكل شيء ها هي، وكذلك حتى الاظافر. la gamme اللي زوينة بزاف. وبالنسبة لل stock راه كاين بالعدد، يعني اللي بغى يخدم على راسو فكاين العدد. ها هي كيف ما كتشوفوا راه كاين فيها العدد كتير بزاف. وهنايا غادي نحاول نشارك معاكم les produits وحدين اخرين. هانتوما كاين بحال هكا هاد les poudres، كل واحد واشنو. بالنسبة للناس اللي كيديروا les packs التجارة الالكترونية فراه كيبغيو يخلطوا السلعة، بالنسبة للناس اللي عندهم محلات كذلك كيبغيو يخلطوا السلعة. فغادي نحاول نعطيكم حتى افكار كيفاش بالنسبة للناس اللي بغاو يترزقوا على الله، بغاو يبداو les projets ديالهم، بغاو يخدموا على راسهم، فراه كاين ما يدار تبارك الله. راه عطا الله السلعة، عطا الله les produits، توكلوا على الله وان شاء الله ربي ما غاديش يخيبكم. كاين بزاف ديال les produits، كاين بحال هادي، كاين المهم غتشوفوا معايا ان شاء الله بزاف. بالنسبة les masques ها نتوما راه كاين بزاف ديال les masques، هذا ديال الكولاجين، كاين ديال ال vitamine C، ها نتوما كاين كذلك ديال الكركم، كاين بزاف ديال les masques، يعني انواع واشكال. la marque ديزا معروفة déjà، كاين dentifrice، كاين غادي نوريكم مازال ان شاء الله. بالنسبة للميك اب كاينين les fards à joues، ها هما ب les échantillons ديالهم باش تيستيو. كاين كذلك les beauty blender بالاشكال والانواع، هانتوما كاين كذلك هنايا بالنسبة للصبايغ حتى هما اشكال وانواع و les marques. فكي قلت لكم كل مرة غادي نحاول نوريكم شوية. انا حيت شحال هادي ما حطيتش شي فيديو في القناة، فقلت غادي ندير واحد الفيديو اللي هو تقديمي، منها غادي نرجع معكم شوية، وكل مرة غادي نوريكم حاجة. بالنسبة لهنايا كاينين les packs ديال القصة حتى هما اشكال وانواع، ها هما كذلك بالنسبة les parfums، هانتوما. وكلشي كاين فيه العدد، كلشي كاين فيه العدد، وكلشي فيه ثمن زوين. يعني السلعة راه ما شاء الله موجودة، غتلقاو عندي ان شاء الله العدد، غتلقاو عندي يعني les produits بزاف مختلفين. هانتوما كاينين les pinceaux، كاين الجديد، كاين القديم، اللي بغيتو كلشي كاين. المهم انا تعنكشت شوية مع التليفون، بلاتي نحل لكم هاد la boîte تشوفوها. هانتوما كاين بحال هاد la boîte هادي بالمراية ديالها، حتى هي فيها العدد، فيها الالوان. كاينين les gloss، كاين ال gloss اللي كيدير effet filler، كاينين les gloss بالالوان، الماركات، الاشكال. يعني غتلقاو كلشي داكشي اللي غادي تحتاجوه، سواء المحل ديالكم، كنقولها وكنعاودها، سواء بغيتو ديروا les packs ترزقوا على الله، بغيتو ديروا مثلا produit واحد تخدموا عليه. les beauty blender ها هما، les gloss ها هما، la gamme papaya حتى هي غنية عن التعريف و déjà راها كتباع، كريم ديال الرجلين كذلك بالسيروم ديالها، كلها la gamme راها كاينه. كاينين هاد les tubes هادو باش نجبد لكم تشوفوهم، كاينين هادو حتى هما غزالين زوينين بزاف كيتستعملوا. بالنسبة للناس اللي كيكون عندك مثلا بحال هاد la gamme déjà اللي وريتكم، كيكون فيها ال produit كبير بزاف ما تقدروش تديوه معاكم، كتخويو هنا كل حاجه، الشامبوان، démêleur، شي كريم، وكيبقاو عندكم هكا قريعات صغيورين في ال sac ديالكم تديوهم معاكم. كاينين كذلك هاد الشباكي هادو ديال الحمام، كاين كذلك هادو. المهم دابا راني غير دايرة واحد تدويزه خفيفة، مازال غادي ن détailler معاكم كل حاجة. ها هي كيجي pack فيه هنا القراصات، فيه الباندات، فيه باش تشدوا الشعر ديالكم اللي تبغيو ديروا ال gommage ديالكم الوجه. كاينين هاد المشيطات هادو ديال البنات الصغار، ها هما. كاينين هاد المشاطي هادو، كاينين هادو حتى هما كيخدموا بهم صحاب الصالونات. كاينين هاد les pinceaux على هاد الشكل هادو حتى هما فيهم ثمن زوين بزاف. هذا الشامبوان يعني شكل جديد اللي كتصبغوا به الشعر ديالكم، فيه ال marron، فيه ال noir بالنسبة اللي كيبغي يصبغ الشعر ديالو، ولكن ماشي بصباغه، يعني بالشامبوان. هذا حتى هو حتى غادي نشرح لكم عليه ونوريكم les marques اللي فيه ديال ديزار. وكاين هذا نيت حتى هو ديال ديزار. كاينه هاد la gamme هادي فيها الشامبوان، فيها الماسك، حتى هي غزاله للشعر. المهم كاين بزاف ديال السلعة ان شاء الله. هذا دابا غير فيديو مخطوف دغيا دغيا. كاينين كذلك البريسات بالنسبة اللي كيبغي يخدم غير على produit واحد، ما يبغي يدير la pack لا والو. اولا قلت لكم بالنسبة للناس ديال الجملة، فكاينين les plaques، كاين السوشوار، كاين بزاف ديال الانواع، كاينه ال one step راه هي، كاين بزاف بزاف ديال السلعة ان شاء الله اللي غادي نشاركها معاكم. هانتوما هذه نيت la gamme اللي دويت لكم عليها، la gamme ديزار ها هي. كاينين بالنسبة للصالونات ديال العيالات ولا ديال الرجال، كاين حتى هو ال matériel ديالهم كامل غادي نشاركو معاكم. شي حاجة واعرة بزاف، والاثمنه غادي ندير لكم اثمنه اللي غادي تكون ان شاء الله مناسبة للجميع. اللي بغى يترزق على الله فمرحبا به. غادي نخلي لكم النمرة، غادي نخلي لكم كذلك الجيميل وانستغرام، واللي بغى يتواصل معايا عبر اي وسيلة مرحبا. هانتوما كيف ما كتشوفوا. وهذا الشيء اللي كاين بالنسبة للفيديو ديال اليوم ان شاء الله. خليت لكم الراحة الى فيديو قادم، وما تنساونيش من les likes ديالكم وتعليقكم الزوين على التشجيع. خليت لكم الراحة، والسلام عليكم.